Coucou حبايبي، امسية طيبة وجمعه مباركة للجميع. ان شاء الله تكونوا فوتوا يومكم كامل مليح. البنات توحشتكم ياسر ياسر يا احلى متتبعاتي. هيا حبوباتي، جيت نطلع عليكم وجبت في يدي حاجة تهبل تهبل، نتمنى تجربوها حبوباتي، واللي هي البنات الملاوي التونسي. صدقوني البنات وصفه اروع من رائعة. هيا حبوباتي نبدو على بركة الله، بسم الله الرحمن الرحيم. البنات لهنا عندي 3 كيلات من السميد الارطب، وعندي كيلة فرينه، وعندي ملح، وعندي خميره كيميائية. هاني حطيت لهنا الكيله الاولى من السميد، زدت الكيله الثانية، زدت الكيله الثالثة، لهنا زدت الكيله الفرينة الرابعة، حبوباتي اللي هنا عندي مغرف صغيرة ملح اولى، هاني زدت المغرف الثانية، لهنا البنات عندي كمية من الخميره الكيميائية البنات، وتكون كمية صغيرة خلاص البنات. البنات لهنا نخلي العجينة تاعي تتعجن. لهنا حبوبيتي بعد ما تعجنت العجينة تاعي خليتها حوالي 10 دقائق ترتاح، وقرصتها البنات كما تشوفوا. لهنا البنات القرصه تاع العجينة تاعي تكون كبيرة شوي اكثر من تاع المحاجب. شوفوا البنات بعد ما قرصتها كامل غطيتها، ارتاحت حوالي 5 دقائق. ولهنا على طاولة العمل هاني نحل فيها. البنات حبيت نشارك معاكم برك طريقه تاع التوريق تاع الرقيق تاعنا. شوفوا البنات لهنا عندي كمية من الزبدة، ولهنا عندي كمية من الزيت، والزبده البنات زدت لها شوية زيت بحليتها. البنات ما تنسوش ديروا les j'aime و abonner بعد ما تشوفوا الفيديو تاعي، واللي دخلوا جدد نقول لكم مرحبا بيكم حبوباتي. البنات الملاوي راهو يهبل يهبل، نتمنى تجربوه. لهنا البنات الوصفة تاعو درتها عند اختي ربي يحفظها، وعجبتها الوصفة تاعو على الاخر، هي وراجلها وولادها ربي يحفظهم يا رب. وما ننسيش عاونتني في كل شيء حتى هي معايا، درتهاش وحدي البنات، تهنيت شوي من التعب. هي فيها شوي خدمة البنات، حتى لي تبداها نقولها ننصحك يعني كنصيحه تبداها بكري شوي، خاصة لافراد العائلة تاعها كما نقولوا ياسر صلاة النبي. هيا حبوباتي اللي هنا بعد ما حليت العجينة تاعي شوفوا السمك تاعها كيفاش رقيق. هاني درت لها كمية من الزبدة مع الزيت، وطويتها المرة الاولى، وعاودت البنات درت كمية من الزبدة والزيت ثاني في الطية الثانية. البنات حاولوا انكم تحلوها رقيقه خلاص باه تتورق ليكم. شوفوا حبوباتي شوفوا البنات لهنا طويتها 4 مرات. البنات لهنا راني نكمل الكمية تاع العجينة تاعي كلها، نطويها كيما هكا ونتلاقوا ان شاء الله. هيا حبوباتي لهنا على سطح العمل بعد ما طويت العجينة تاعي كامل هاني جيت لهنا نحلها. والبنات حاولوا تحلوها على طول البنات خاطر به من بعد ترولوها. شوفوا البنات العجينة تاعي كيفاه، وديروها رقيقه البنات. جربوها حبوباتي راهي تهبل تهبل. والمشتركات الجدد اللي دخلوا نقول لكم مرحبا بيكم، ما تنسوش ال j'aime و l'abonner. لهنا البنات تاني حطيتها الطيب. شوفوا حبوباتي كيفاه طابت، شوفوا منظرها كيفاه يهبل وتشهي. شوفوا البنات كيفاه جت مورقه، جت تهبل تهبل، شهيتكم في الجنة. هيا حبوباتي، لهنا نروحوا للحشو تاعنا. عندي لهنا فرماج شرائح، وعندي سلطة، عندي لهنا هريسه، عندي بيض، عندي بطاطا، عندي زيتون اسود، عندي لهنا كريمة الفرماج تشبه المايونيز، وعندي لهنا فرماج البنات تكون نوعية باهيه. لهنا استعملت بربير. هيا حبوباتي، شوفوا البنات لهنا بعد ما طابت الرقاق تاعنا ندير لها الهريسه. والبنات لهنا الهريسه البنات ما درتهاش وحدها خاطر الضر كما تعرفوا الهريسه. درت لها حكمت ما زوز مغارف هريسه، درت لهم 3 مغارف ماء، ودرت لهم زوز مغارف زيتونه وخلطتهم. لهنا البنات عندي حبه فرماج مع الهريسه، نحلهم كيما هكا، ونحلهم على الرقاق بكله. تعرفوا البنات الهريسه تضر شوية، حبيتها تكون شوي صحية، درت لها الماء والزيتون. هيا حبوباتي، لهنا هاني درت سلطة، جربوها البنات صدقوني جت تهبل تهبل، عجبتنا كلها، واختي ثاني عجبتها، رجلها ولادها كلها باهي يموتوا عليه. كما تعرفوا الولاد يحبوا الحوايج هذي. ربي يحفظها لي وخيتي ما خلتنيش نتعب خلاص، presque الحوايج كلها دارتهم هي. هيا حبوباتي، اللي هنا درت نصف حبه بيضة، ودرت كمية من الزيتون الاسود، لهنا عندي كمية من الطون، شوفوا البنات ما بنها شهيتكم في الجنة. لهنا البنات عندي فرماج شرايح، البنات مش محتم الفرماج شرايح، اللي ما عندهاش مشي مشكل ما تديرش عادي خلاص، كان متوفر برك وليت درته. هيا حبوباتي، لهنا البنات الكريمة تاعنا تاع الفرماج تحكموا 5 حبات من الفرماج، تزيدوا لها كأس زيت مع قرصة ملح وتطلعوها بال bras mixeur. البنات لهنا نتوما تطووا في الملاوي تاعنا، في نفس الوقت حلوا على الورقة تاعكم تسخن، باه كي نكملوا نطوها الكل نحطوها تهز القرمشه في الورقة. شوفوا البنات كيفاش جات تهبل، شوفوا البنات لهنا نحطها تطيب في الورقة حتى تهز القرمشه ونتلاقوا في صحن التقديم. هيا حبوباتي، هاي الملاوي تاعي شهيتكم في الجنة. شوفوا البنات القرمشه، شوفوا كيفاه باينة تشهي من منظرها. المزيد ان شاء الله من فيديوهات اخرى. نتمنى ديروا لي j'aime وديروا لي abonner. البنات القناة راهي هابطة خلاص. الى اللقاء.